نفس كيفي. والله كيف الافضل هي خاص استوت هي، بس انه سقسقه. اوه ابو محمد لو رايحين ندور غطاي ما نشوف. مو تمام، هذه خاصة. احلى حمود. كويس. هاي النبعة الأولى، وهاي شفت تجري من هين سبحان الله، حتى سمك فيها. وهذه النبعة الثانية والأقوى. شوفوا الماء يجري. علينا ابو حسن. شنو هذا؟ هاي تبعت النبع، نسيت احنا سميته زكر. شو يعني؟ شو كلها شوف طعم، شوف جرجير نفسه، بس هاي بس عطري. ما طيب مية ما شاء الله. السمك منين اجاها؟ منين اجى السمك ابو حسن؟ من قلب الصخور سبحان الله، المي شلون يجري، لا اله الا الله. وتروح على الاراضي التسقيح. مي ولا مي صحة. هنا قعدة الشباب. يا هلا والله ابو محمد. هاي يا محمد، هاي النبتة. معروفة دواء هي. هاي النبتة؟ هاي هي. والله طيبة له. ايه. شوف ابو محمد كله عروق فوق المي. تصير؟ ايه خلي ترجع. محمد المية ساخنة. دافي؟ ايه دافي. وهذا اللي هنا عبري كمان. أجواء راقية فوق الخيال. اوي ريكارد عسيري دبكشنا معلم لما آليف تشر وي عبدو قرتيها ورا والله. عليه عليه. هذا غدانا حجر السوسك.